السلام عليكم، عبد المجيد شهيد، مركز الحاج حميد، حد السوالم. هذه المهنه زاولتها وانا باقي صغير وكنبغيها، حيت الدومين الا ما كنتيش تبغيه ما تعطيش فيه، بحكم على حساب البدايه ديال هذه الحرفه. هنا في حد السوالم هو مشهور باللي كان فيلاج، هو البوابه ديال الدار البيضاء، وتشهر باللحم على حساب الطريق. حساب الطريق كان الناس كدوز هنا ديال الفلاحه اللي كيمشيو للمارشي، اللي شادي منها تولدت، تزادوا محلات. كانوا ناس اللي نشأوا الحرفه من ضمنهم الحاج حميد الله يرحمه، مدينهم وجوه بزاف اللي البصمه ديالهم من اثارها دابا اللي باقي. وفعلا كما اقترحنا احنا لا على المجلس اللي كان لا قبل، انه يكون موسم اللحوم الحمراء حد السوالم، على غرار مكناس، على غرار موسم حب الملوك، على ولما لا يكون فيه واحد النقص في الفلوس في الثمن في هذيك المده، وتشهر من ناحيه الاستقطاب، من ناحيه الناس دخول كثر. المحل كما كيعرفوا الناس ديال حد السوالم كاملين هو الحاج حميد الله يرحمه، من الاوائل ديال المدينه، زاد بالمدينه القدام. والاقبال دابا من عاد الكوفيد هذه الوقت رجعات شويه، وانا الحمد لله السبت والحد كنخدموا مزيان، الامور كتبقى كما كانت عاديه الحمد لله. حد السوالم معروفه، راه كلشي الجزيره في اي مدينه كيعرفوا مدينه حد السوالم معروفه باللحوم والجوده والكاليتي. الانسان كيجي كيشوف هذاك الشيء على عينيه، كياخذ اللي بغا، كيدير الشوايه، كيشوي داك الشيء ثاني كما كيشوف كما عادي. حنا ما عندناش هذاك الشيء بحال بلايص اخرى، كيجي السربا كياخذ اللحام كيديه، الانسان كياخذ هذاك الشيء عادي كيصوبوا راسه كما كيرتاح هو. حد السوالم مشهور بالطواجن والقهيوه ديالنا هي نقيه، كنضربوا فيها تقريبا شي على الاقل واحد 12 كيلو ديال الطاجين. راه تقريبا على عقولي انا عندي 50 عام، انا ولد السوالم 50 عام عايش فيها، من نهار اللي دزت ولات عندي 11 عام دخلت السوالم كندير الطواجن. نهار الحد كتكون هنا بلان شارج، ما تلقاش بلاصتك تجيب اللحم، تسنى ساعه ولا ساعه ونص لا تاخذ اللحم ديالك دار وري تسنى، لما تسنيتيش لا عندنا حنا لا عند واحد اخر، حال بحال كتلقى الدنيا بلوكي ديما خصك تسنى. هادشي من بكري فهمتي، من بكري هي معروفه، حيت كان الطريق كتدي وكتجي، داكشي قد الحماد داكشي على حساب اللي بغيتي فهمتي، وكتجي الشويه كتشوي الشويه. ديك الساعه كدير بصله ماطيشه وبصله خضراء اللي بغيتي ديك الساعه، ولا بلا بصله بلا ماطيشه فهمتي. عاصمه الشوايه حد السوالم.